رحلة لم تكن بالحسبان، كان الإعداد لها قبل أيام من انطلاقها، وكان الهدف منها استكشاف المغاصات التركية. والشيء الغير متوقع بهذه السفرة اللي كانت بدون خطة، المغاصات والمناطق الخيالية اللي مرينا عليها. المهم ما أطول عليكم بالحكي، ابتدت رحلتنا من مدينة بودروم اللي أدهشتنا بمغاصاتها الرهيبة، واللي بدايتها كانت الغوص على طيارة حربية. وقبل لا ندش في تفاصيل هذه الرحلة، لا ننسى أن احنا كنا بس اثنين، أنا وأخوي الغالي حمد العوضي. صباح عليكم بالخير يا شباب، ونقول أهل البحر يعيشون. بداية مغامرتنا من بودروم، متجهين أنا والخوي إلى ميناء بودروم. عندنا إن شاء الله مغاصات نستمتع فيها. طبعا مركز الريال بالطريق لأننا متأخرين. من بحر بودروم راح تكون لنا غوصة في هذا المكان. الرؤية جدا جميلة والأجواء جدا جميلة. تحتنا راح تكون في طيارة بننزل بنغوص عليها. C-47 ديكوتا واسم حطام هذه الطائرة العسكرية التي كانت ضمن سلاح الجو التركي، والتي يبلغ طولها 20 متر وعرضها مع الجناح 30 متر، وحيث تم تحويلها إلى حيد مرجاني صناعي في سنة 2008 ضمن مشروع تطوير الشعاب المرجانية وتطوير سياحة الغوص. غوصة عجيبة استمتعنا فيها بالطيارة. بدأ العمق الطيارة من 20 متر تقريبا توصل ل 30، فيها قطعتين بس ما في يمكن ذاك المرجان، لكن تظل الطيارة جدا جدا عجيبة. الغوصة الأولى كانت مميزة لأنها كانت على حطام طائرة حربية، وكم هي جميلة غوصات الحطام، خاصة وأن لكل حطام قصة يحكيها. ولكن هل ستكون هذه الغوصة الثانية بمثل جمال الغوصة الأولى؟ أعتقد أنكم راح تتفاجئون بضيوفنا في هذه الغوصة. البراكودا أو مثل ما نسميه الدويلمي، وفي لهجات أخرى الجد أو الجندواح أو العقام. اسمتها قد يكون من الطبيعي أن يصادفها الغواصون في غوصاتهم، أما أنك تشاهدها بهذه الكميات وبهذه الأحجام فهذا هو المميز في هذه الغوصة اللي أبهرتنا فيها هذه الأسماك. وبالنهاية ما يمنع شوية استعراض خفيف من الحبيب قبل لا نشوف ضيفنا الثاني في الغوصة. السؤال المهم، منو راح يكون ضيفنا الثاني في الغوصة؟ أنا عن نفسي هذا الضيف دايما ما كنت أدوره، لأن التصوير له دايما ما يطلع بلقطات خيالية وجميلة. انتوا عاد شوفوا التصوير والحكم لكم. الأخطبوط أحد الكائنات البحرية المعروف بذكائه، وهو ينتشر في أماكن كثيرة من سواحل البحر الأبيض المتوسط، ويعتبر وجبة لذيذة في كثير من الدول المطلة عليه. الحمد لله خلصنا من غوصتنا الثانية في بودروم، غوصة جدا جميلة استمتعنا فيها، شفنا فيها شغلات وايد حلوة، أهمها الأخطبوط وسكول البراكودا، المجموعة الكبيرة منه من الدويلمية، شيء صراحة وايد عجيب. مغاصين من أجمل المغاصات في مدينة بودروم، لكن الدرب طويل وهذه بس أول منطقة ننزل فيها. قدامنا مو أقل من 4 مناطق راح نمر عليها بالرحلة، وكل منطقة تقول الزود عندي. داليان تلك المدينة الساحرة بجمالها الأخاذ المليئة بالآثار، خاصة تلك المنحوتة على رؤوس الجبال، والتي تعود للحضارة الليقية التي كانت قبل 400 سنة من الميلاد. صباح عليكم خير يا شباب، نقول أهل البحر يعيشون من مدينة داليان التركية. ثاني مغاصاتنا راح نتوجه إن شاء الله للمغاص بعد ما نعبر من هذا التنل، هذا المكان الجميل اللي هني. في كثير من الآثار موجودة
موجوده منحوته على الجبال وانتم قاعد تمرون راح تشوفونها، وبنروح الحين نشوف المغاصات ان شاء الله وبنمتعكم فيها. خلكم معانا مع هذه التغطيه الجميله واهل البحر يعيشون. وتتميز المدينة بمعبرها المائي الملاصق للجبال، والذي تطل عليه الكثير من المنتجعات والفنادق والمطاعم والمقاهي، ويعتبر القارب أحد الوسائل المهمة للتنقل داخل هذه المدينة. كانت هذه نظرة من فوق الماء على هذه المدينة الجميلة، لكن خلونا ننزل ونشوف تحت الماء شنو الشغلات الحلوة اللي موجودة فيها. غوصتنا الجاية راح تكون غوصة كهوف نمتعكم فيها. هذا الكهف ورانا، بننزل ناخذ لنا لفة في هذا المكان وبتشوفون التصاوير ان شاء الله عقب ما نطلع من الغوصة. نشوفكم على خير. تتميز داليان بطبيعتها الجبلية، لذلك كان من المتوقع أن غوص الكهوف يلعب جانب مهم فيها، إلا أن بعض الكائنات الغريبة التي مرت علينا زادت من جمال هذه الغوصة. واحدة من الأمور الغريبة اللي تمر علينا في غوصاتنا هذا النوع من النباتات البحرية والشبيه بنبات المستحيا، فأي حركة مفاجئة تجعله يسحب نفسه للداخل ويختبئ ليحمي نفسه من المفترسات. وإذا تحدثنا عن الآثار فيمكن أن نرى عدد من الجرات الرومانية منتشرة ما بين الصخور في الكثير من الغوصات، وهذه أحدها، لكن اللي وراها أكيد دياية البحر. كل هذا كان في طريقنا للكهف، واللي قيل لنا أن هناك فجوة هوائية سنشاهدها فيه، وقد يكون فيها بعض الخفافيش لاتصالها بممر يطل على الغابة لا يفتح إلا في فترات الجزر. حاولنا البحث عن الخفافيش ولكن بلا جدوى، وحيث اتضح أن هناك سكان آخرون لهذا الكهف، وهم نوع من أنواع الأسماك اللي تعشق العيش في الظلام. ولنجوم البحر المتحركة قصة أخرى، فهي تملأ جدران الكهف وقد تعلق بك إحداها أثناء خروجك منها. غوصة الكهف كانت جميلة، والأجمل الكائنات اللي كانت تعيش داخل وخارج الكهف. وإذا كانت الغوصة الأولى ذات طابع جبلي وصخري، إلا أن غوص الحطام هو أكثر ما يميز الغوص في تركيا. لذلك كانت غوصتنا الثانية على هذا الحطام اللي يتميز بتواجد أنواع غريبة من الهوامير فيه. ليش غريبة؟ بتعرفون. غريبة بتصرفها، فهي تقترب منا دون خوف وتظل مرافقة لنا طوال الغوصة، وهذا الشيء الغريب في سلوكها. فعادة الأسماك الابتعاد والخوف، أما هذه الهوامير فقد عكست هذه الآية. أما عارية الخيشوم أو ما يسمى بالنودي برانش فأيضا لها تواجد كبير على جدران هذا الحطام، وإذا أمعنت بالنظر أكثر فستشاهد جمال هذه الكائنات رغم صغر حجمها الذي قد لا يتعدى طرف الإصبع. وأثناء عودتنا للقارب صادفنا أحد أنواع الأسماك الغريبة اللي تشبه في سلوكها وثاب الطين، أو مثل ما نسميه البشلمبو، فهي تصنع لنفسها الجحور للاختباء من المفترسات، وكل ذلك بالتعاون مع أحد أنواع الروبيان. كانت هذه نهاية غوصاتنا في مدينة داليان، وأهل البحر يعيشون. بالدرب شفنا هذه الطيارة
حاولنا نعرف شنو موضوعها، بندش داخل الحين وبنوريكم شنو سالفة هذه الطيارة. هذه هي طيارة. الصدمة ان هذه الطيارة عبارة عن مطعم. هذا المطعم كراسية حتى فوق الجناح موجودة، تشوفوا اطاراتها. وهذا مكان الماكينة بس طبعا مفرغة شايلينها. شوف المدخل هني. حياك طال عمرك. هلا والله. بزنس ولا ايكونومي؟ سلام. قهوتنا وصلت، نقول بسم الله. لحظة، هذا كان بس الجزء الأول من رحلتنا للغوص في تركيا، واللي كان لمدينتي بودروم وداليان. أما الجزء الثاني اللي فيه مدينة كاش عاصمة الغوص التركية فراح يكون قريب إن شاء الله. وإذا عجبكم الفيديو فلا تنسونا باللايك والكومنت والسبسكرايب، وأهل البحر يعيشون.